السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم متتبعي قناة اكسترا فورماسيون. غادي نحاولوا انه نشرحوا برنامج الاوتوكاد، آه خاصة الناس المبتدئين، ديال متدربين مع هذه التكنولوجيا التطبيقية، لو في بي بي تي، يعني التكوين المهني بجميع الشعب ديالها. ليسونسيل هو انه نشرحوا ومن طول نخدموا دي زيكزامبل. دونك هنا كما كتلاحظوا هنا في لاباغ عندي فيشي ديسيون افيشاج اكسيتيرا، ومن طول عندي هاد لي باليت. غادي نكبر هذا شويه. دونك عندي هاد لي باليت، عندي هادو باغ اكزومبل. هادي ما غاديش نحتاجها، هادي ديال لي يعني باغ اكزومبل ملي كندير واحد ليماج ولا مع ليكريتور نبغي نديرها اون اغيير ولا اون افون اكسيتيرا. دونك هادي ما غاديش نحتاجها. دونك الا بغيت نخرج شي وحده كنكليكي على بوطون دروا على وحده ديجا اكزيستونت وكنحاول نخرج باغ اكزومبل كوطاسيون غادي نحتاجها. دونك غادي نجيبها، سا ديبون فين بغيت نديرها، واش الفوق واش لتحت واش هنايا. يعني انا جو بريفير مثلا نديرها هنايا. دونك ممكن كاين غادي يجيب مثلا هذه ديال الديسان غادي يجيبها لا دروات، وكاين اللي غادي يجيبها لا غوش. دونك سا ديبون كل واحد كيفاش كيرتاح لا فاسون دو طرافاي ديالو. وعندي هنايا لين دو كوموند اللي ممكن هنايا في اوتي انه نخرجها بكونترول بلس 9. دونك كونترول بلس 9 كتعطي لي لا لين دو كوموند. ملي كنكليكي على كونترول بلس 9 غادي تمشي لا كوموند. باغ اكزومبل هي. دونك ممكن انه كونترول بلس 9 فوالا كونترول بلس 9 كتعطي لي لا كوموند كتحيدها ولا كتبقى. دونك غادي يقول لي واش بغيتي تحيدها، غنقول ليه وي. دونك كتلقاو بان راه مشات هذيك لا كوموند. كنرجع عاوتاني الكوموند، ها هي كنرجع هاد لا كوموند. اي حاجه كنديرها كتبان عندي. باغ اكزومبل هادي لا ليني، غادي تلاحظوا بان كتعطي لي ليني وكنقرا هنا سبيسيفي لو بروميي بوين. دونك كيعطي لي انه سبيسيفي لو بروميي بوين. وغادي تلاحظوا هنايا هادي ملي كنحرك الكيرسور هاد المربع ولا هاد المستطيل كيتحرك معايا. كاين اللي كيديرونجي، دونك ممكن انه غادي يحيدو من هنايا لا سيزي ديناميك ولا اف 12. دونك تلاحظوا ملي كنكليكي كندير عليه الكيرسور كيبان لي اف 12. دونك ممكن نحيدها. كذلك ممكن نحيد هادي ديال لاغري اللي كتبان لي هنايا. لاحظوا لافيشاج ديال لاغري ممكن نحيدها، ممكن نخليها. دونك سا ديبون كل واحد اشنو كيفاش غادي يرتاح باش انه يخدم. دونك غادي نحاولوا باش نختصروا نخدموا واحد ليكزومبل براتيك ونمشي خطوه بخطوه باش نفهموا هذه ديال الديسان. دونك عندي ديال الكالك ممكن هذه نحيدها. هذه راه ممكن نحيدها لان اصلا عندي هنا هي هذه. فوالا دونك هي هذه. تلاحظوا بان هي هذه وهي هذه اللي كاينه هنا نفس الشيء. دونك ممكن انني غادي نجي ونحيدها. دونك غندير لي هكذا، نسدها. باردون رجعت كليكيت على هذاك الموديل الاولاني اللي كان. دونك غادي نحاول نحيد هذه. دونك غادي نحاول نحيد هذه الشوز. هذه ما عندي ما ندير بها. دونك اسباس دو طرافاي غادي نجر هذه ونتبع هذه ديال لي كالك. هذه حتى هي ما عندي ما ندير بها. غادي ندير كوطاسيون. دونك كوطاسيون هي جات اوتوماتيكمون هنا. دونك ممكن نجي ونديرها هكذا هي وهذه ديال باش كندير موديفيكاسيون. فوالا دونك هنا غتلاحظوا بان عندي لي كالك. دونك عندي لي كالك ملي كندير هذه نوفو كالك غتلاحظوا بان عندي الكالك اللي هو باغ ديفو وعندي واحد المجموعه ديال لي زوبسيون. دونك في هذا الشيء اللي عندي
ممكن انه نموديفي فيه. دونك هذا سي كالك باغ ديفو. دونك غادي ندير مثلا نوفو كالك غادي نسميه باغ اكزومبل ميور افيك اس كلشي لي ميور، وغادي نعطي ليه واحد لا كولور باغ اكزومبل، نعطيه لا كولور اللي هو بلو. انا غير اختاريت هاد لا كولور وغندير اوكي. وكاين هنايا لي زيبيسور، دونك لي بيسور باغ ديفو اكسيتيرا وهذا. دونك غادي نعطي ليه انا لي بيسور اللي بغيت، باغ اكزومبل غندير لي بيسور 0.40. دونك هنا كيعطي ليا بان لي بيسور او تيب دي تري ممكن ندير هكذا، هو كيعطي ليا بار ديفو. دونك في لي تيب دو تري ممكن ندير شارجي. غادي نشارجي كاع هادو اللي بغيت. باغ اكزومبل غندير هادي وندير كونترول ا باش كيسيليكسيوني كلشي وندير اوكي، وغادي ندير اوكي. دونك ممكن نجي هنايا ونختار لي تيب دي تري اللي بغيت. يعني هادي غادي نشرحها من بعد بالتفصيل. دونك غير هادي راه غادي شويه بشويه. دونك غادي نديرو شويه بشويه. مثلا بغيت هاد لي ميغ هو اللي بغيت ناكتيفيه، كندير ليه هكذا. دونك كتلاحظوا بان هو اللي ماكتيفي اوتوماتيكمون، كنلقى بان ميغ هو اللي ماكتيفي. دونك غادي نمشيو لواحد ليكزومبل ديال ديسان دو باتيمون، ديال الموديل ديال ديسان دو باتيمون بروميير اني اللي هو موديل ديال رياليزاسيون دي بلان ديون كونستركسيون سامبل. دونك TP numéro 1 عندي dessiner les plans d'une maison individuelle en respectant les normes techniques et les conventions en vigueur. Donc objet visé شنو هو l'objet ديسان. هذه راه ديسان ديال لونكر، يعني كيطلبوا منكم لونكر لان مازال ما قريتوش بالنسبه للناس ديال بروميير اني مازال ما قراوش اوتوكاد. دونك حنا بغينا غير نخدموا عليه واحد ليكزومبل اللي هو اكزومبل سامبل باش نفهموا شي حوايج في اوتوكاد. دونك عندي 800 على 510. دونك وهنا في اوتوكاد دونك ممكن نخدم اما بالسنتيمتر اما بالمتر ما كيهمنيش، ولكن من بعد في الامبريسيون فاش غادي نبين كل حاجه كيفاش كنخدمها. دونك هنايا هاد ليسباس اللي كتلاحظوا اللي هو بالكحل دونك كيتسمى اسباس اوبجي. ها هو اسباس اوبجي، هذا كيتسمى اسباس دو بريزونطاسيون ولا اسباس بابي، يعني اللي كنقاد فيه لا ميزون باج ديالي وسميتو. ممكن نختار لي شوا ديال لي ديسان اللي نقدر نخرجهم اكسيتيرا. دونك قلنا عندي هاد الكونستركسيون فيها 8 متر على 5.10. دونك 800 سنتيمتر على 510 سنتيمتر سي بون. دونك ممكن نجي هكذا ندير ليني. دونك هنا غتلاحظوا هكذا، يعني ملي كنتحرك ممكن انه ندير ليه هكذا اورتوغونال. دونك ممكن نتحرك اوريزونتال اي فيرتيكال فقط هكذا، ما يمكنش نحرك هذا انكليني. دونك ملي كندير هذا اورتو اللي هو اف8 ممكن ديزاكتيفيه. ها هو كتلاحظوا بان ديزاكتيفا وغندير هذه. دونك ممكن نجي هنا غادي ندير 800 مزيان، ها 800 وغادي ندير 510. ممكن كذلك ندير 8 و5.10. دونك 800 وغادي ندير ممكن ندير سي وندير اونطري يعني كلوز يعني كنسدو، ولا ممكن ندير عاوتاني ننزل هذا لتحت وندير عاوتاني 510. دونك غندير درت سي غندير اونطري. دونك اوتوماتيكمون كيسد البلاصه فين بديت. وهنا كتلاحظوا بان راه كل واحد مسيباري بوحدو. كاين طريقه اخرى اللي ممكن نرسم بها، هو انه كندير ريكتونغل هادي كنكليكي على لو بوين اللي بغيت وكندير اروباس. لاحظوا قراو هنايا لتحت، هنا كندير اروباس وكنعطيه 800 وندير فيرغول وندير 510. يعني كنقول ليه 800 هكذا و510 للفوق. راه غتلاحظوا بان اوتوماتيكمون ها هو هذا نزل لتحت اوتوماتيكمون هو غادي يطلع للفوق، لان درت لي كوط لي ولا لي فالور بوزيتيف اونطري. دونك كتلاحظوا بان بحال هذا، ولكن هذا ملي كنسيليكسيونو كيتسيليكسيونا كامل، يعني سو فورم دان بلوك كامل.
هذا لا دي ليني. وكاين طريقه اخرى اللي ممكن نرسم بها، هو هذا ديال لي ليني ديال بوليلين. كنكليكي على بوليلين، دونك غندير 800 اونطري، غنطلع هذا الفوق ندير 510 اونطري، غادي ندير هذا لهاد الجنب غادي ندير 800 اونطري، وغادي ندير كلوز سي. دونك ملي كنسيليكسيوني كتسيليكسيونا كامل. اذا هنا باش تلاحظوا، لان هذا ديستينيتو بليلين وهذا ديستينيتو بريكتونغل ولا كاري، هذا ديستينيتو بوليلين. دونك جو كخوا كو سي كلير. كاين طريقه اخرى اللي ممكن نديستيني بها. نفترض مثلا بان درت هذا 8، دونك 800 متر ياك، ودرت هذا درت ليه 510 اونطري. دونك غادي ندير ايشاب، كنجي كندير هذا ديكالي. دونك كيعطي ليا كيقول لي لتحت بشحال غادي ديكالي، غنقول ليه 800. غندير اونطري، كنسيليكسيوني هذا باردون، غادي نسير 800 هو الاخر. دونك غندير 800، غادي نسيليكسيوني هذا وندير ليه هنايا، وغادي نعاود عاوتاني يعني كندير اونطري جوج المرات، كيعطي ليا عاوتاني الديكالاج شحال، غنقول ليه 510 اونطري. فوالا. دونك هادي نديرها الفوق، دونك كتعطي ليا 510. انتبه، راه الا درت مثلا هادي ودرت لها لهاد الجهه راه كيعطي ليا لتحت. دونك ديما ننتبه. نفس الشيء ملي كنديستيني مثلا بالبوليلين، يعني راه الا درت هنا كدا ودرت 800 اونطري، وجيت مثلا بغيت انا نطلع للفوق ودرت انا لتحت ودرت 510، راه غادي ينزل ليا لان عطيت ليه لا كوموند. خص ننتبه يعني فين ديت الكيرسور. دونك الكيرسور البلاصه فين كتدي الكيرسور هو اللي كيحكم. مزيان، تري بيان. دونك دابا غادي نحاولوا نخدموا غير بواحد. مثلا هذا اللي هو ديال اللي ديستينيت بريكتونغل، ممكن يعني دي اسوسي نفرقوا، يعني نبومبارديه بهذا المفهوم. دونك عندي هنا واحد ديكومبوزي، فوالا نديكومبوزي. دونك عندي واحد ديكومبوزيسيون، دونك هذه اللي كديكومبوزي كنسيليكسيوني وندير هذا. دونك غتلاحظوا بان راه هو ديكومبوزي. غادي نرجع كونترول زد باش تلاحظوا. دونك كندير ديكومبوزي، كنسيليكسيوني، اما كنكليكي على بوطون دروا ولا كنكليكي على اونطري. دونك فوالا راه ديكومبوزون. مزيان. دونك اشنو عندي لو مور فيها 20. دونك لو مور فيها 20. غادي نحاولوا حنايا ديما، انا كنوريكم بليزيور ميثود، ولكن غادي نحاولوا ديما نخدموا بواحد الطريقه اللي هي بسيطه. دونك الطريقه البسيطه هو انه ملي كيكون عندك واحد الريكتونغل معروف لا فورم ديال واحد ريكتونغل باغ اكزومبل ولا كاري، دو بريفيرونس تخدموا بهذا ريكتونغل. اوكي. دونك كديروا ريكتونغل، كتكليكيو على البلاصه اللي تبداو منه وكديروا اروباس وتكتبوا لا فالور اللي غادي مع اكس هي الاولى، فيرغول، ولا فالور اللي غادي مع ايغريك هي الثانيه، لان عندي هنايا اكس وعندي هنا ايغريك. تري بيان. دونك انا غادي نحاول نديكالي ب 20 سنتيم. دونك غادي ندير هذا ديكالي، ها هو ديكالي، كيعطي لي كيقول لي بشحال غادي ديكالي، غنقول ليه 20 اونطري. والديكالاج ماشي لبرا، انتبه راه لداخل. ديكالي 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 ديكالي، فوالا. دونك هذا الشيء كامل ديالي ديكالا ب 10 ب 20 باردون. مزيان. من بعد هنا الانتيريور عندي ديكالاج ديال 425 ومن بعد 15 سنتيم، وغادي تبقى ليا 320. مزيان. دونك غادي ندير ديكالي. دونك قلنا 425. دونك 425 اونطري. دونك غندير 425 ومن بعد غادي ندير ديكالي ديال 15. ندير ديكالي ديال 15 لهاد الجهه. غادي نمشي ندير هاد الكوطاسيون. راه هاد الكوطاسيون دابا مازال ما مقاداش الكوطاسيون، ولكن انا غادي نخدم من بعد غادي نوريكم كيفاش غادي ندير البارامتراج. لاحظوا بان بقات ليا 320، باقي الكوطاسيون صغيره لان خصني نبارامتريها. من بعد هذه في لي سيونس بروشين غادي نوريكم اشنو
كيفاش غادي ندير بارامتراج ديال هادي. كنتاكد من لا كوطاسيون ديال الداخل حتى هو ديال هذا. دونك عندي فيها 470. مزيان، غادي نشوف واش 470. دونك تري بيان، سي 470. من بعد غادي نوريكم واحد الطريقه اخرى اللي يقدر انه ندير بها انسترومون. دونك فوالا رونسينيمون. كنخرج هذه ديال رونسينيمون. غتلاحظوا مثلا غادي نعبر من هنا لهنا، كنلاحظ بان الديستونس هي 425. يعني بلا ما ندير هاد الكوطاسيون ممكن هادي نخدمها وكنحسب بها ميم لي سورفاس الفوليم اكسيتيرا. ولكن دابا ما غتشوفوا لي كوردوني، ولكن دابا داكشي ما كيهمناش. كيهمنا انه يعني مبتدئين شويه بشويه. دونك ابري عندي مترو و80 وعندي الميغ ديال 15. دونك غادي ندير ديكالي مترو و80 اونطري. غندير هادي ديكالي قلنا، ومن بعد عندي 15. دونك 15 لهذا. دونك هادي ما عندناش حدو هنايا. اش غادي ندير؟ غادي نجي هنايا وندير هادي اجوستي. كنكليكي على البلاصه اللي بغيت نحبس منه وندير نسيليكسيونيها وندير بوطون دروا ونكليكي على هادي. غتلاحظوا بان دار لي اجوستي ديال هاد لا بارتي. تري بيان، مزيان. دونك من بعد الا بغيت نقاد هادي، دونك اشنو خص باردون. دونك اشنو خصني هنا؟ خصني مترو و55. دونك 155. غادي ندير عاوتاني اجوستي ديكالي مترو و55 اونطري. دونك هادي وعندي شحال عندي في الميغ. الميغ غادي يكون ميغ اكستيريور، دونك بحال هادو بحال هادو. دونك غادي يكون عندي فيها 20. اذا غادي ندير ديكالي ديال 20. تري بيان. اشنو خصني دابا؟ هادشي ما عنديش الميغ هنايا وما عنديش الميغ هنايا. تري بيان. دونك اشنو خصني؟ فوالا غادي نمشي ندير اجوستي وندير بوطون دروا. هنا غادي ندير بوطون دروا ونبدا اجوستي لان عرفت البلاصه اللي غادي اجوستي منها. سي بون. دونك هذا سالينا معاه. دونك اشنو بقى لينا؟ بقى لينا هنا شي حاجه انتيريور مترو و80. من هاد لو ميغ كاين مترو و80. دونك غادي نمشي لمترو و80 ديكالي مترو و80 ونسيزي مترو و80 وندير هذا. ومن بعد عندي واحد الميغ ديال 10. الميغ ديكالي ب10. دونك عندي الميغ ديال 10. ولكن انا هادشي ما عندي. دونك غادي نكليكي على هادي بوطون دروا اجوستي. فوالا. من بعد دونك قلنا هادي عندي. دونك مزيان. هادي دونك تري بيان. اشنو دابا غادي نمشي باش نقاد لي فونيتر لي زونطري لي بورت، يعني لي بي سو كون ابل لي بي. دونك لي بورت اي لي فونيتر. اشنو خصني ندير؟ دونك غادي نشوف كل حاجه. مثلا عندي الكوطاسيون ديالها سي بون، الا ما عنديش الكوطاسيون انا كندير مثلا بحال هاد الفونيتر اللي عندي هنا عندي فيه 25. دونك 25 انطلاقا من هاد الميغ ديال سال دو بان. دونك غادي ندير ديكالي 25 اونطري. ندير ديكالي تاع 25. فوالا. ومن بعد شحال عندي فيه هنا؟ غتلاحظوا بان عندي 80 على متر 20. 80 ها هي اللي كيوري لي هو 80 هنا. دونك 80 شنو هي؟ هي يعني الطول ديال هاد لافونيتر، العرض ديال هاد لافونيتر، وبشحال طالع لا اوتور ديالو طالع بمتر و20. داكشي غادي ينفعني ملي غادي ندير لا كوب ولا ملي غادي ندير لي فاصاد. دونك قلنا 80.
دونك غادي ندير ديكالي، غندير ديكالي ديال 80. وغتلاحظوا بان ديكالي كيسهل عليا الخدمه. دونك غادي ندير هذا ومن بعد نجي ندير اجوستي، غادي ناجوستي هنايا، ندير اجوستي هنايا. من بعد غادي تشوفوا بان غادي نسوبريمي هادو، غادي نخليه هكذا، غادي نسوبريميه وغادي نوريكم علاش سوبريميتو باش سميتو. من بعد غادي تفهموا علاش هاد لو شوا ديال سوبريمي مزيان. من بعد عندي واحد لونطري ديال الدار اللي فيها مترو و فيها مترو 90 على عفوا فيها 90 على 2 متر و10، 2 متر و10 داكشي باش طالع. دونك اشنو غادي نلاحظوا هنايا؟ غادي نلاحظوا بان عندي 25 اصلا، عندي 20 هنايا وعندي 25. دونك غادي نبدا ندير ديكالي من هاد اللين البراني برا 25 وعاد ندير 90 سنتيم. دونك غادي نجي ندير ديكالي ديال 25 ومن بعد ندير ديكالي عاوتاني ديال 90. راه ممكن نمشي لا كوموند، ممكن ندير غير بوطون دغوا ولا ندير اونطري. دونك اشنو غادي نجي ندير اجوستي، ناجوستي هنايا وهذا وهذا فوالا. دونك دابا ها هو لونطري عندي، لونطري مازال باقي غادي نقادوهم. ابخي عندي من هنا لهنا عندي متر و 20، عاد عندي 2 متر و 40 لوفيرتور و متر و 60 الارتفاع ديالها، وعندي غادي تبقى ليا متر و 25. ولكن لاحظوا هنا راه هاد متر و 25 حتى لهذا لا فونيتر. دونك غادي ندير متر و 20 وندير 2 متر و 40. دونك ديكالي غادي نجي ندير ديكالي، قلنا متر و 20، متر و 20 من برا فوالا، وندير 2 متر شحال 2 متر و 40. دونك 2 متر و 40. دونك غادي ندير 2 متر و 40 فوالا. اوتوماتيكمون ملي غادي ندير ديكالي بمتر و 25 غادي يطيح ليا فوق من هذا الفونيتر، غتلاحظوا. دونك قلنا متر و 25 ديكالي بمتر و 25 فوالا. اوتوماتيكمون طاح ليا فوق من هذا. دونك اوتوماتيكمون طاح ليا فوق من هذا. ممكن انه نخلي هذا الفونيتر كاع ما نديرو حتى ندير ديكالي بالمره. غندير سوبريمي هذا لان ما عندي ما ندير به. غندير هنا اجوستي وغادي نحيد هنايا هاد لوفيرتور ديال الشارج. ملي انا غادي نخليه بوحدها لان اصلا هي ما مقطوعاش، غتبان عندي لان ما غاديش تبان عندي مقطوعه. دونك غتشوفوا هنا كيبان لي هذا انطري، لان ملي كندير هذا ليني ليبيسور ديال لين كيبان لي بانه انطري اون غرا، لان كاين البلاصه اللي مقطوعه كنديروها غرا، انطري فور يعني فور لو تري فور، البلاصه اللي سميتو كنديرو غير ان تري فان. وداكشي اللي غادي ندير ان شاء الله ملي غادي نحط لي زوفيرتور. تري بيان. دونك دابا هاد لوفيرتور درتها، اشنو بقى ليا؟ بقى ليا من هنايا دونك متر و 50 وندير ديكالاج ديال متر و 20. دونك غادي نجي هنايا ندير ديكالي متر و 50 ومن بعد غادي ندير ديكالي ديال متر و 20. كنجي غادي ندير اجوستي، يعني غادي نكليكي على هاد لابارتي اجوستي وندير هادي وندير اوتوماتيك. ولا ممكن نقول لكم واحد الطريقه اخرى، لان الا درت اجوستي كندير اجوستي كنكليك عليها وندير بوطون دروا، الا درت هكذا اجوستي كيبقاو لي هاد لي تخي هنا خصني نرجع ليهم عاوتاني نسبريميهم. انتبهوا. دونك الا بغيت باش يتسبريمو ليا بلا ما نرجع ليهم كندير اجوستي ما نبينهمش، يعني مثلا كنكبر هادو ما كيبانوش عندي هادوك. دونك كندير بوطون دروا وندير هكذا اجوستي. نو باردون نو كان هادي كيديرها بون. دونك غادي ندير اجوستي مره ثانيه ونحيد هاد لا فونيتر. تري بيان. دونك هنايا عندي متر و 20. دونك هنا غيبقى ليا 2 متر و 40.
دونك غادي نتاكد من لا فالور واش هي 2 متر و40. فوالا ديستونس 2 متر و40. تري بيان. شنو بقى ليا في لي فونيتر؟ دونك باردون، دونك عندي 80 وعندي متر و80. 80 متر و80. دونك غندير عاوتاني ديكالاج لا ميم شوز. دونك غندير ديكالاج 80 غندير متر و80. هنا اما كندير بوطون يعني اونطري جوج المرات ولا ميم اسباس. دونك غادي ندير هذا اجوستي، غادي نعاود اجوستي. دونك ها هو حيدت هذا، غادي نمشي هنا عندي 60 و80. دونك عندي 60 80. دونك غادي ندير ديكالي 60 و ديكالي ب80. دونك غادي ندير اجوستي، باردون كونترول زد. غادي ناجوستي كاع من هادو. دونك غتلاحظوا اشنو بقى ليا في اجوستي. بقى ليا شي بلايص مثلا بحال هنايا وهادي، لان هذا ان تري كامل دونك سي با لابين باش انه يكون. دونك بقات لي واحد شويه هنايا 80 سنتيم. غادي نديسينيها حتى هي و10 سنتيم. دونك غنديسينيها. دونك غادي نحيد هادو. دونك حنا ما غاديش نخدموا دابا البلاصه ديال لي بوطو اكسيتيرا. دونك سي با لابين. دونك ممكن كذلك انه بحال هذا كنديرها بهادي شونفران. غير منتبه هنا بان عندي ديستونس 0 دونك كنسيليكسيوني شونفران وكندير هادي. دونك هنا حتى هي نفس الشيء كندير هادي، ولكن هادي هنايا لا. الا درتها غادي يمشي لي هاد لو تري. غتشوفوا مثلا الا درت شونفران مشى لي هاد لو تري. دونك ما نديرهاش في هاد الحاله. دونك في هاد الحاله ندير اجوستي بوطون دروا سوبريمي. سوبريمي هادي بوطون دروا. دونك ديما سوبريمي هادي حتى هي يعني اجوستي ماشي سوبريمي باردون. دونك غادي نحيد حتى هادو، لان ملي كيكون عندي الميغ عنده نفس النيفو بحال هذاك غادي نحاول نحيد هادي لان كدير شويه مال في ليزيو. دونك ديما خاص تخدموا وانتم مرتاحين. دونك فوالا ديما وانتبهوا لواحد الحاجه، ديما ديروا اونغيستري. ديسان ديالكم ديما ديروا ليه اونغيستري باش ما يوقع لكمش اون بان. دونك شنو بقى ليا دابا؟ بقى ليا هنايا كاين لوفيرتور ديريكت. دونك كاين اما نبداه من الفوق وندير مترو، اما نبداه من هنايا من عند لابورت وندير 80. دونك غادي نبدا هذا. دونك غادي ندير 80. دونك اوتوماتيكمون دونك هنا غادي نبرولونجي هادي بوطون دروا ونبرولونجي هادي. غادي ندير اجوستي باش نحيد هادي، ولكن انتبه هنايا راه عندي فيه غير 10 دونك ماشي 15 ماشي 20. دونك غادي ندير ديكالي ندير ب10 هكذا. فوالا. دونك هنايا هادي ندير ليها هكذا ونحاول ندير هنا شونفران ممكن نديرو. دونك شونفران هو كينقي لك ما بين هادي وهادي، وندير عاوتاني اونطري وندير هادي مع هادي. خص ننتبه راه الا درت مثلا هادي ودرت باردون بلاتي باش نفهمكم، الا درت مثلا شونفران ودرت هذا ودرت ليه هنايا اشنو غادي يدير ليا الشونفران؟ غادي يشوفخي ليا هكذا.
خص ندير هذا وندير البلاصه اللي بغيت سميتو هذا. دونك باش يخلي لي هذيك لابارتي. دونك هذا داير بحال ان ميغ با، نقدر نديرو فيه ان ميغ با، نقدر نديرو ان ميغ طالع كامل. دونك غير هو ان ميغ ديال 10. دونك فوالا. دونك دابا هذا ديالي ديسان ديالي كملت لي ميغ كاع داكشي اللي عندي سميتو. اشنو بقى ليا؟ بقى ليا لي زيفورتور، باقي واحد ليفورتور هنا، وبقى لي واحد ليفورتور هنا يعني لابورت. دونك عندي هنايا ما عطاش ليا لا فالور شحال. دونك هادي عندي فيه 40. دونك 40 عاد 80. دونك غادي نقاد هادي، غادي ندير ديكالي 40 وعاد ندير ديكالي ديال 80. هنا غادي ندير برولونجي. فوالا برولونجات. دونك غندير اجوستي. كل واحد وكيفاش يخدم، راه ما يقدر تكون تخدم بواحد الطريقه اللي هو اسهل. انا فقط كنقول هذه لان هي طريقه اسهل ملي كندير ديكالي. دونك غادي نستيميو هاد لا فالور تقريبا هنايا نديرو فيه 25. ممكن نجيبو لاصق مع هنايا ماشي مشكل. دونك غادي نديرو فيه 25 وندير ديكالي لان كيبان لي هنا هذا 15. دونك تقريبا هذا بحال هذا ولا 20 نديرو فيه 20 وندير ليها ديكالي ب 70 سنتيم. دونك غادي قلنا غادي نديرو 20 وغادي ندير ديكالي ب 70. فوالا. ممكن ندير هذا برولونجي، ممكن ندير ليه هكذا وندير ديبلاسي مثلا هكذا، ندير ديبلاسي. وهذيك الساعه غادي ندير ملي كندير ديبلاسي كندير اجوستي. راه خاص تفهموا واحد الحاجه، انا هنايا كنبغي ندير بزاف ديال لي كوموند باش في واحد ليكزيرسيس تفهموا فيه بزاف ديال لي كوموند. دونك غندير اجوستي. فوالا. دونك هو دابا درت لي المسائل ديالي هو هذاك. دونك جو كخوا كو سي كلير. دونك نتلاقاو في الحصه الثانيه ان شاء الله.